بعت لك مشروب. لا شكرا، ما بدي. كولا. إذا بدك تشربي خدي وحدة غيرها. ليش؟ لأني عطشانة. بس خلص بقى، خليني أذكرك إنه حسب العقد اللي بيناتنا مو مسموح للفنانة إنه تحب أو تتزوج، وبكلامك الجارح هاد العشق رح يدمر مستقبلي الفني وكل نجاحي.